حجر حطيته فيها زين علقته، ما عادش كيفاش هزته اليوم. Why is not included yesterday? Maybe from today.
وينك اخوي؟ ماركو كثير. ب 1300 و 2500 انا غادي نجيب فستان تاع اليهود في 2 كيلو اخر مره كان ب 7000 فرنك 100 غرام ب 300 400 فرنك والله العظيم مارشي سونترال برا الزيتون 100 غرام 1200 هذا الزيتون في تونس 600 700 فرنك الزيتون اي يميمة يميمة لا احنا نقول ما 100 فرنك ليش كنتوا في تونس؟ سكننا في العمران الاعلى
سلام.
كرماش، في مدنيت، في برشا تصور.